محمد. الذكرى الثانية هي ذكرى سقوط الصنم. هاي قصيدة أخرى في ذكرى سقوط الصنم. هاليوم افتح باب المكتب وابقى بعيد وما اتحدث. هاليوم افتح باب المكتب وابقى بعيد وما اتحدث، بس خلي نلقى وياكم نظرة وخلي نشوف اطراف الملعب، وشوف الدنيا ويا من تلعب، وشوف الظالم المن عذب، وشوف ايش صار بثاني اللعبة وياهو الفاز وياهو الأبلس. دار المطرب يمكن تكبر ودار الظالم لازم تقرب، واسم الكافر يمكن يسلم بس الظالم لازم ينكر. هذا المعنى الكل تقوله تعيد الناس وهذا مجرب، وشوف الطالب قد يطول، مرة يعمر مرة يخرب، لابد يوم نشوف ونسمع عرش الظالم طاح يتكركب. عدل البال ولازم يعدل، لو ما يعدل يمكن مو رب. شرد أهلي شردوا أهله، وهذا مالي هو السلم، أعراض الهتة عرضت هتك، سبني ويشتم قدام السن، ذبح ولدي ولدن كتلو، ذل العالم فضح أجره، سجن ربعي ربعا سجنوا، حارب فكري فكرة حارب، جاب حباله ويشنق بيها حبل الجابه براسه تجرب، حزم جيشه وهدم جاره، جعت امريكا ولعبه طلت، وشعب عراقي شربوا ذله قد ما كان بدمهم يشرب. ويوم اختار محمد باقر تدري استهدف كل المذهب، ويوم الصلبة واخته الحرة صدق طعنه وسكنه وزينه، بنفس اليوم تهدم عرشه، بنفس اليوم تهدم عرشه، طاح اللات وصار المطلب. هذا صار لا ما نحسب، ربك عادل هو الرتب حتى يصير الكل العالم عبرة امثال انهم تضرب، واحنا وياهم خلينا نتذكر هذا الموقف ونصير اعدد. ولو تحكي نظل الباكر تبقى الملزان اللي يتعب، بس هنا وكاف نسولف خلينا نوجد غير الاسهل هاي الحالة وانت تحكم، بس خلينا نحرس باب المسجد، بس خلينا نحرس باب المسجد. صل على.